دقيقة. اجلس، خلنا ندش الجلسة، خلنا ندش الجلسة ثم رح. بندشينها وبنستانس وبنلعب. ترى اول مرة وبنتشقلب. اسمعني، اول مرة يا تركي مشى دش اللي جلسه. دش لك اربع عيني ما عندك مشكلة. عشان يزيد في الجلسة. طالب كلها تقيدها يا ابو. والله اني انا شفت اسمه ولا خل شوي بهرج. ترى طالب كلها تقيد. تكفى يا ابو العباء. اسلم. الوهاد انت حسين انت تنشدني تقول الوادي الوادي الوادي. الزميل لا تجرين الحنيني والله مالي على مع البوابة. ضيقت طاقة خاطري شين بحاجتين، كثرة الحنة وكثرة الاصطفاقه. ما بعيك ود او ها شنك انت عقبت والله انا عقبت. حبني حبني يلا حبني يلا حبني ثاني. ايوه يلا. او ريم شرف لي ولا تعذرب هلا وينها حراسيس البلمه برخيستين عند اهلها ندري لها الركبة ونرخي لها الكيس. او او يا سلام يا سلام يا كوني يا موني يا نينا. حب ها وش عندك؟ ها اقرب تعال تعال وقف دقيقة تعال خل تعال تعال وش في راسك؟ في راسك شيء تعال ترى امك لا فزعت لك انا اعرفك انت الحين كيف اطلع؟ قلت من هنا ها اسمع. هي هي ايش فيها؟ ماذا ايش فيها؟ ماذا لو عاد وش تعني لك؟ وش تعني لك الناقة؟ تعني لي الشيء الكثير. شوف انا ولدك يا ابوي. يوم انك عندها ما عندها طعام انا ولد ابوي. حط لها طعام فكنا من الحوار هذا. او طياح طياح شو البس سعد وانا ولد ابوي؟ شو البس سعد؟ شو البس سعد والله شو البس سعد؟ بس سعد. ايه حط لها حط لها. ها؟ اوه اوه انا بجي طعم. يلا تعال. يلا بجيك. جيب لها طال عمرك عام. ايه الطاسه هذه يبغى لها حليب. لها الكيس. الطاسه هذه يبغى لها حليب. هذا متعب دايب تعال تفاهم معه. خليه يتهبدني حلاله. يا مسلم تعال تعال يا كذا تعال. إيه؟ هذا كيف اتعامل معي يا متعب ثايب؟ عطني عطني ذا عطني. ها جتني.